السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة في ماتش مهم جدا لعشاق الفانيلا الحمراء وعشاق الفانيلا البيضاء، ماتش القمة اللي كان متأجل. فإن شاء الله هيتلعب النهاردة يوم 15/4 الساعة 7 مساء. طبعا ماتش جه في وقت صعب جدا على النادي الأهلي في ظل الإصابات الكتير في النادي الأهلي والإرهاق اللعيبة الدولية. طبعا 7 لعيبة أساسية في النادي الأهلي مش هيلعبوا النهاردة. يعني انت شايف، يعني انت اصلا كان عندك اصابات من شهرين. طبعا الشناوي وياسر ابراهيم كان اصابات بقالهم شهرين او داخلين في 3 شهور اهو. دخل معاهم بقى امام عاشور من شهر، وبعد كده دخل بقى حسين الشحات وبرسيتاو، واخيرا طبعا مروان عطية. فاصابات في وقت صعب جدا على النادي الاهلي، واصابات مؤثره ولعيبه دوليه ومهمه جدا في النادي الاهلي. انت بتتكلم في وينجين اساسيين كانوا بيلعبوا في النادي الاهلي زي بيرسي تاو وحسين الشحات مش هيلعبوا. عندك 2 من احسن 2 في خط النص، امام عاشور ومروان عطيه من احسن 2 في خط النص في مصر، وفي النادي الاهلي مش هيلعبوا برضه. انتوا عارفين طبعا نادي الزمالك ان يعني من اقوى خطوطه خط نصه دلوقتي فيه لعيبه قويره، ولعيبه بتقدر تستحوذ على الكوره وبيقدروا يتحكموا في رتم المباراه. لعيبه يعني اقوياء، ولعيبه طبعا عايز تثبت نفسها قدام النادي الاهلي زي ناصر وعبد الله واحمد حمدي. فماتش هيبقى صعب جدا على النادي الاهلي. الزمالك دلوقتي رتمه بقى عالي جدا، عندهم سرعه، ما عندهمش ارهاق، ما عندهمش اصابات غير النادي الاهلي. فالظروف كلها ماشيه مع نادي الزمالك النهارده. بس الاهلي ان شاء الله، الاهلي يعني في المطوشه دي بيلعب مطوشه كبيره، وطبعا بيفاجئنا طبعا. فان شاء الله بالتوفيق للنادي الاهلي النهارده، يفوز النهارده ان شاء الله ويسعد جماهير النادي الاهلي. برضو على قد الزمالك طبعا يعني هجوميا وخط النص قوي جدا، بس عنده ثغرات كبيره جدا ورا في الدفاع. عندك احمد فتوح ورا بيبقى فيه مساحات كبيره جدا، يقدر عمر كمال واحد يلعب في الحته دي. عندك برضو ورا عمر جابر ناحيه الباك اليمين، برضو عنده مساحات كبيره. ده سليم عندنا لعيب سريع ومهاري، يقدر يخترق من الحته دي. عنده الاثنين المساكين في نادي الزمالك طبعا عندهم بطء شويه، ما يقدرش يتمركزوا، التمركز برضو مش قوي. فالزمالك برضو عنده ثغرات كبيره جدا ورا في الدفاع. الاهلي لو لعب على الحته دي، الحته اللي ورا اللي هي بين المساك والباك من ناحيه اليمين او الشمال، بيبقى في مساحات كبيره. الاهلي لو لعب عليها ممكن يكسب ان شاء الله المباراه النهارده. هيبقى نسبه خطوره على نادي الزمالك. برضو الزمالك لو لعب بعبد الله السعيد وناصر واحمد حمدي، برضو التلات لعيبه دول على قد لعيبه تقيله وقويه، بس في الدفاع بيبقى قليل جدا. الاهلي لو عمل هجمات مرتده انا شايف هتبقى خطر جدا على نادي الزمالك. فماتش هيبقى صعب طبعا برضو على النادي الاهلي وعلى نادي الزمالك. طبعا الماتش هيبقى قوي جدا. طبعا الاهلي بقى له 3-4 ماتشات بيكسب نادي الزمالك. فالزمالك طبعا النهارده عايز شايف برضو الاهلي ناقص لعيبه كتير، فعايز يثبت برضو اللي هو موجود. فماتش هيبقى صعب جدا على النادي الاهلي ونادي الزمالك. فان شاء الله بالتوفيق للنادي الاهلي، يعملوا طبعا ماتش قوي، ويبقى برضو هيبقى ماتش يا ريت يعني ايه، يبقى ماتش حلو وفيه روح رياضيه بين الاهلي والزمالك. برضو يبقى يمتع طبعا جمهور الاهلي وجمهور الزمالك. يبقى ماتش حلو النهارده، مش عايزين ماتش بقى متقفل، وعايزين يبقى ماتش مفتوح فيه اهداف عشان نستمتع طبعا ماتش القمه. فان شاء الله بالتوفيق للنادي الاهلي. ويا ريت بقى، يا ريت مستر كولر طبعا النهارده ما يبدأش بالسولية وقفشه في خط النص. طبعا مجهودهم قليل الاتنين في الدفاع، فيا ريت يبدأ بنيدفيد أو أكرم توفيق مع كوكا، يبقى قدامهم قفشه أو السولية، فيلعب ب2-6 وقدامهم 1-8. ويا ريت كمان موديس ما يلعبش خالص النهارده. أنا شايف موديس يعني مش ماتشه النهارده. يا ريت يلعب بوسام أو كهربا، وعمر يبقى ناحية اليمين. فان شاء الله بالتوفيق للنادي الاهلي النهارده، ونفوز ونفرح ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.